عسلامة ومرحبا بكم. اليوم باش نحكوا على عائلتي. انا اكتشفت ان عائلتي غريبة شوية. انا كنت من اكبر الجراثيم في العيلة. انا بدأت حياتي من تولدت، من حبلت بيا ام. لحظة لحظة على موضوع الحبلة، معناتها واحد يا معلم بلي قارنوا ما بين المرأة الأجنبية والمرأة التونسية، فرق كبير، فرق كبير. أنا ساعة المرأة التونسية راهي من أحسن نساء في العالم، أما هما في التنظيم نتاعهم في الحكايات بعاد علينا. مثال حتى في الكلام نتاعهم معناتها spécial شوية، كلام spécial، اي spécial. كيفاش الكلام نتاعهم؟ douleur de l'accouchement، تحسها معناتها اسم تاع روضة جايك باش تمشي تقرا فيها. احنا الكلمة نتاعنا شدها حس، شدها الحس، تحسوا فيلم تاع رعب، شدها الحس. حتى معناتها حتى في التنظيم نتاعهم بعد علينا زيادة في التنظيم نتاعهم زادة spécial، زادة التنظيم نتاعهم. طيب بالنسبة للتنظيم نتاعهم، مثال في التنظيم نتاعهم هما، في نهار المرأة اللي كما نقولوا نحن شادة الحس مش تولد، وتقول لراجلها chéri أنا اليوم حاسة إني مش نولد chéri، أمان شدتني وجيعة، أمان هزني ال clinique. راجلها يحس بها يهزها ال clinique. احنا تبدا الساعة تبدا من نهار الاول تاع الحبال، من نهار الاول وهي شادها الحس، وهي شادها الحس. نهار اللي باش تحس بروحها اللي مش تولد تعيط لبابا، هذه الأم تعيط لبابا: يا أبو جمعة، يا أبو جمعة ايجا، يا أبو جمعة، أبو جمعة ايجا، أبو جمعة شدني الحس، شدني الحس يا أبو جمعة، أبو جمعة وقيل مش يسقط، أبو جمعة يجري هيد السبيطار، يجري يجري بابا يهزها للسبيطار. حتى معناتها حتى أم المرأة الأجنبية زيدا في القضية زيدا بعيد علينا برشا في القضية. كيفاش في القضية؟ تهز لها chargeur، تهز لها biberon بتاع ال bébé، تهز لها couche بتاع ال bébé، تهز لها دبش بتاع ال bébé. احنا انا جدايا نهار تولد جاب سطل بسيسة وليتر زيت. فهموا هي بالله لحظة، ليتر زيت هذيك ليش يا جدي؟ باش تولديني بيها معناتها؟ ما فهمت، فهموا لي. حتى نهار الحبالة قدام السبيطار المرأة تبدا لابسة كل شيء، لابسة كي حكايات باهية. احنا تبدا الساعة كابسة راسها، لابسة جبة، تبدا تقول: يا ابو جمعة، يا ابو جمعة شد الحس، يا ابو جمعة شدني الحس، وتدخل السبيطار. الساعة هتدخل السبيطار، في السبيطار باش تلقى طبيب بالطبيعة. هما الطب بتاعهم بعاد علينا زين. الطب بتاعهم تلقاه قاعد قدام الباب حاط رجل على رجل، وجهه أبيض، عنده حكاية، عنده حاجة حمراء هنا، تحسه sympathique، الطبلية نتاعو مسكرة، تحسه sympathique، يشيك باش تولد عنده المرأة. احنا الطبيب نتاعنا. يبدا كاي قاعد قدام الباب، طبليه محلوله، وجه مكشبر، كشبر، معناتها تحسه جزار، تحسه جزار. انا سألت كنت، لا هو كان يسكن البر، سألته قال لي يا هاني انا شفت الطبة متاعهم، الطبة متاع الاجانب، في النهار يولدوا زوز ثلاثة من ثلاثة. قلت له نحن في النهار يولد 93 امرأة، النهار كله يهبط وهو يهبط وهو يهبط، ما يتعبش. قلت له ما يتعبش. بعد علينا، معناتها بعد علينا. حتى البكية متاع ال bébé spécial، زاد البكية spécial، تحسوا وا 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 وا. ما هنايا نهار تولد هو نهار تولد في الأجنبي، نهار تولد قال ماما ماما بابا، يكبر شوية معي. أنا كي تولدت وكبرت شوي، اش طلبت؟ اش قلت؟ قلت ماما بابا، قلت نحب شيشة تفاح، نحب شيشة تفاح، شيشة تفاح، سيجاري، زاد سيجاري. أنا ما اختار الساعة.